النهاردة بقى أنا جايبة لكم وصفة سهلة جدًا، جدًا وسريعة في التحضير، وكمان مع بدايل في الحشوات هاقول لكم عليها خلال الفيديو إن شاء الله، وكل اللي يهمني إني أسهّل لِك الوصفة جدًا، علشان لو أنتِ أول مرّة تدخلي المطبخ أو تعملي حلويات تطلع معاكِ من أول مرّة ناجحة إن شاء الله. عايزة أقول لِك إنها من الوصفات التحفة جدًا اللي طعمها خرافية أوي، هتعجبِك جدًا. يعني أنا بارجحها لِك وبشدة إن أنتِ لازم تجربي الوصفة دي، لإن كلها هتعمليها في صينية واحدة دفعة واحدة وهتطلعي 20 قطعة منها إن شاء الله. ويا ريت تكملي الفيديو للآخر عشان ما تفوتيش أي معلومة ممكن تكون مهمة بالنسبة لِك. ويلا بينا على بركة الله نبدأ وصفتنا النهارده ونصلي على الحبيب المصطفى سيد الخلق محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ويلا بينا نحضر مكوناتنا. أهم حاجة البولة بتاعتي ما يكونش فيها ولا نقطة مية. هبتدي أنزل معانا هنا حبايتين من البيض يكون بدرجة حرارة المطبخ. أما بعد كده فهضيف معايا نص كوباية من السكر حبيبات، وبعد كده هضيف معايا باكت من الفانيليا، وبعد كده رشة الملح، وبعد كده هجيب معايا ليمونة هاخد البشر بتاعها بس، يعني هبشرها كلها واخد البشر بتاع الليمونة الكاملة، وبعد كده هبتدي أخفق كله مع بعضه بالشكل ده. أنا عايزة في النهاية أحصل على قوام يكون كريمي ولونه يفتح معايا. بصوا بالشكل ده ما بتاخدش معاكي 3 دقايق بتلاقي توصلي للمرحلة دي. تمام كده هجيب معايا على طول كوباية إلا ربع من الزيت، يعني فوق النص بحاجة بسيطة كده. هبتدي أنزل كده واحدة واحدة بالتدريج، مش هنزل كله مرة واحدة زي ما انتم شايفين كده بالظبط، لحد لما اخلص معايا كوباية الزيت دي. هنزل بالتدريج بالشكل ده. شايفين انا عملت ايه؟ بنفس الطريقة دي كده بالظبط. بعد كده هجيب معايا النشا، هضيف معايا 5 معالق كبار من النشا بالشكل ده، وهبتدي اخفقهم مع بعض. مجرد ان انا بخلط بس. اما بعد كده هحضر معايا الدقيق. هجيب معايا منخل بالشكل ده، وابتدي انخل الدقيق بتاعي علشان انا بتعامل مع المكونات دي زي الكيك بالظبط او زي البسكوت. هضيف معايا اول كوبايه، وبعد كده كوبايه تانية اضيف معاها معلقه كبيره ممسوحه من البيكنج باودر، وهنزلها عليها بالشكل ده، وانخل بقى الكوبايه التانية. بعد كده هضيف معايا الكوبايه التالتة. يبقى كده انا نخلت عندي 3 كوبايات من الدقيق، وهخلي جنبي نص كوبايه من الدقيق احتياطي علشان اشوف بس هتحتاج معايا ولا لا. طبعا كل دقيق حسب احتياجه. بص انا قلبتها كده مع السوائل لقيتها ان هي محتاجه معايا دقيق تاني. ضفت نص كوبايه من الدقيق، وهبتدي ان انا اخلط كله مع بعض. يبقى انا كده ضفت معايا 3 كوبايات ونص من الدقيق. وتلاحظوا هنا انا مش بعجن، انا بس بخلط المكونات كلها مع بعض وما اعجنش فيها كتير عشان ما تعملش معايا عرق. يعني اتعامل معاها زي معامله كده البسكوت، وده القوام بتاعها، تكون طريه بتلزق حاجه بسيطه كده. هبتدي بقى اجيب الصينيه بتاعتي مقاس 40 في 30، وهبتدي ادهنها كده بحبه كويسين كده من الزيت علشان ما تلزقش معايا، واهم حاجه اوصل الزيت كمان للجوانب والحواف كلها. بصوا دي العجينه بتاعتي انا باخدها على طول مش بريحها. بصوا القوام بتاعها، انا عايزه اوريكم ان هي بتلزق في الايد، ده عادي خالص. هبتدي ان انا افردها في الصينيه بتاعتي لحد لما توصل للاخر. بصوا بالشكل ده. بصوا بوصلها للحواف كلها، ولازم كلها تبقى سوا واحد، سطحها يكون متساوي. طبعا مكان صوابع وكده علمت فيها، فهبتدي ان انا افردها كده علشان يبقى السطح بتاعها يبقى املس. بصوا بقى انا هجيب ايه، بصوا ده غطا ازازه، بس ازازه الزيت اللي هي بتكون كبيره شويه. انا عايزه غطا يكون متوسط، وهبتدي اعمل دواير بالشكل ده. انا مش بنزل لتحت قوي، مجرد ان انا بس بظهر الشكل بتاعي. شايفين بالشكل ده، بسيب مسافة واعمل واحدة تاني وهكذا لحد لما اخلص كله. بصوا بقى انا عملت الدوائر الاول، وبعد كده ابتديت ان انا اعمل كده بالسكينة بتاعتي علشان احدد الشكل، لان انا عايزة في كل مربع يبقى في النص الدايرة بتاعته. انا كده ظبطت في الاول الشكل اللي انا عايزاه. هبتدي بقى امشي بنفس النمط كده. بصوا كده خلاص انا هحط الغطا وهبتدي امشي تاني علشان اخده كله يبقى سوا واحد وشكل واحد. شايفين؟ يعني اهم حاجة تبقى الدايرة في النص حوالين المربع. هبتدي بقى اكمل كله بالشكل ده لحد لما احصل على دواير كلها متناسقة بالشكل اللي انتوا شايفينه. عايزة اقول لكم ان هي خرافية خرافية، الشكل والطعم كل حاجة. بص انا خلصتها، اكون مسخنة الفرن بتاعتي 170 درجة او 160 درجة حسب الفرن بتاعك. هضيفها في الرف الوسط، ويكون الفرن بتاعي يكون ساخن قبلها، وادخلها على طول.
وده شكلها بعد ما خرجت من الفرن، خدت تقريبا هي ربع ساعة وطلعت بالشكل ده. هبتدي بقى ان انا امشي على الخطوات اللي انا كنت عاملاها الاول بالسكينة بتاعتي علشان احدد الشكل. ويا ريت بقى لو وصلت لحد هنا ما تنسيش في لايك وكومنت كده تشجيع منك، علشان بحب قوي ان انتوا تتواصلوا معايا. اما دلوقتي فيلا بينا نحضر المكونات بتاعتي اللي احنا هنضيفها على سطحها، تخلي الشكل بتاعها جميل وهتديها طعم خرافي. وتعالي في مج هنضيف فيه معلقتين كبار من بودرة الباستري كريم، وبعد كده هضيف معلقة كبيرة من الكريم شانتيه، بودرة الكريم شانتيه يعني، وبعد كده هضيف ضعفهم على طول مية تكون مثلجة لا اما حليب مثلج. هبتدي اخفق بالمعلقة كده لحد لما الخليط معايا يتجانس. انا هنا مش محتاجة مضرب لان الكمية قليلة جدا زي ما انتم شايفين، انا مش محتاجة اكتر من كده. دلوقتي هنبتدي نجيب كوباية واحط فيها الكيس بتاعنا او كيس الحلواني، وهبتدي افضي فيها الخليط بتاعنا. عشان تبقى عارفة بس الخليط ده اسمه شوبست كريم، ودوت اللي احنا بنضيفه دايما في اغلب الحلويات. هبتدي ان انا ادخله كويس قوي في الكيس بتاعي بالشكل ده، ووقت ما احتاجه على طول هبقى افتحه. خلاص انا كده اهم حاجة ان انا حضرته. اما بعد كده فانا حضرت كمان مربى الفراولة، وهي رائعة جدا مع الوصفة دي. ضفتها في كيس حلواني وجهزتها على طول للاستخدام. اجيب بقى الصينية بتاعتي بعد ما بردت تماما، وهاخد كده الكيس بتاعي اللي انا ضفت فيه المربى، هبتدي افتحه فتحة صغيرة كده، وهبتدي انزل على طول في كل فتحة بالشكل ده. شايفين بالمنظر ده؟ امشي على الدايرة وبعد كده املى من جوه بالمنظر ده. رائعة رائعة جدا. بجد مربى الفراولة طلعت حلوة جدا جدا مع الوصفة دي، ادت طعم خطير كده وكان طعمها مميز قوي. بصوا هتبتدي ان انا اكمل بالشكل ده لحد لما اخلص الكميه اللي قدامي. على فكره انا الصينيه دي انا مش هعملها نوع واحد فراوله بس، هتشوفوا احنا طبعا حضرنا الشوبست كريم وكمان هنعمل فيها برضو شوكليت، علشان يبقى انت عندك كل الافكار كلها قدامي. وانت بقى حسب ما تختاري وحسب ما تحبي، عايزه تعمليها كلها مربى اعمليها، عايزه كلها تعمليها شوبست كريم اعمليها، عايزه تعمليها كلها شوكليت زي ما تحبي. بس انا بديكي الاختيارات اللي انت ممكن تعملي بيها الصينيه دي. وعايزه اقول لكم كل واحده فيها كان لها طعم مميز وخطير جدا جدا. يعني مش قادره اميز فيهم واحده احلى من التانية، لانه كلهم بصراحه طلعوا في منتهى الجمال. كل واحده كان لها طعم مميز. ويلا دلوقتي بقى نحضر الشوكليت علشان نعمل الآخر كمية فيها. هبتدي اخد قطعتين كده وهبتدي ان انا ابشرها بالشكل ده. الشوكليت بتاعي بالحليب، يعني مش لازم تكوني تجيبي اللي هي الدارك، يعني مش لازم خالص. يعني اي نوع شوكليت عندك. هبتدي ان انا اعمله زي حمام مائي كده لحد لما يبتدي يسيح معايا، او ممكن ان انت تضيفي في الميكرويف لحد لما يسيح معاكي. انا ضفت هنا معايا معلقه صغيره من الزيت علشان يسهل معايا ان هي تسيح معايا اكتر. بالشكل ده لحد لما ساحت بقت بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. تمام كده. هاخد بقى كيس حلواني برضه، او ممكن تضيفي بالمعلقه على فكره. ما فيش اي مشكله جدا، يعني طالما انت هتظبطي ايديكي وانت بتحطيها خلاص ما فيش اي مشكله خالص. ممكن بمعلقه صغيره كده وتضيفي. خلاص كده انا قصيت الطرف بتاعها عشان ابتدي ان انا اضيف. وهنا لو تلاحظوا طبعا الشوكليت عامله زي دوائر كده لفوق شويه، هبتدي ان انا هندم الشكل بتاعها من فوق بالمعلقه، بظهر معلقه كده. وكمان برضو الشوبست كريم برضو عملتها بنفس الطريقه، يعني هندمت الشكل بتاعها من فوق عشان تطلع بس متناسقه كلها. بصوا بقى دي اختيارية بالنسبة لكم، يعني حسب ما تحبوا. بصوا انا جبت فراولة كده وقطعتها شرايح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، كشكل تجميل يعني. وطبعا قسمتها على اتنين علشان يبقى بس الحجم بتاعها يكون مناسب. ودلوقتي هاخدها على طول واضيفها على دوائر المربى اللي احنا كنا عملناها قبل كده. بصوا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. على فكرة بتدي شكل جميل جدا جدا اثناء التقديم، يبقى شكلها حلو قوي زي ما انتم ما شايفين. طبعا مش هنقتصر بس على الطريقة دي اللي احنا هنزين بيها، لا كمان هناخد دوائر المربى التانية وهضيف عليها كل واحدة كده من الكريز بالشكل ده. وزي ما قلت لك مسبقا التزيين ده بيبقى حاجة ترجع لك انت وحسب ما تحبي. اما الشوبست كريم فانا ضفت عليها حبات كده من الشوكليت، دوائر كده صغننه، كان شكلها برضو كويس جدا. يلا دلوقتي بقى هاخد الخطوه الاخيره وكمان بقيه الشوكولاته اللي احنا كنا مسيحينها هبتدي هنزل عليها بالشكل ده. اديت شكل كده عشوائي عليها بالمنظر اللي انتوا شايفينه. والشوكولاته البيضاء وهنزل كمان على التانية بالشكل ده. بصوا اديت شكل حلو جدا، لان كل قطعه لما اجي اطلعها هتدي شكل جميل اوي لوحدها.
وده الشكل بتاعها النهائي. عايزة أقول لكم رهيبة جدًا، طعمها خطير جدًا، كل واحدة ليها طعم مختلف عن التانية زي ما أنتم ما شايفين إحنا عملنا حشوات مختلفة لكل قطعة، يعني أنتِ زي ما تحبي بقى. عايزة أقول لِك إن هي حلوة أوي، أوي وغير مكلفة خالص، كأنِك بتعملي زي صينية كيك بس دي كمان على أكبر، وكمان عايزة أقول لِك إن هي موفّرة شوية، يعني أنتِ لو عايزة تعمليها كلها مربى ما فيش أي مشكلة، هتطلع في منتهى الجمال زي ما أنتِ ما شايفة وزي ما تحبي، حسب نوع الحشوات اللي أنتِ تحبيها. وعايزة أقول لِك إن الطبقة اللي هي البسكويت اللي هي من تحت دي هشة جدًا، جدًا، حتى لو تلاحظي في قاعدة الصينية الفتات اللي هي نازلة منها أثناء ما أنا باطلّعها بُصّوا هشة جدًا، جدًا زي ما أنتم ما شايفين كده. فاتِك كتير بصراحة لو ما جربتوهاش، هتعجبكم أوي، أوي، وهتحسيها من الحاجات اللي هي الحلوة اللي أنتِ ممكن تعمليها من وقت للتاني وتنال إعجابكم إن شاء الله. اختراع بس يستاهل فعلًا التجربة. أتمنى تجربوها وأتمنى الفيديو يكون عجبكم، شكرًا والسلام عليكم.